وهي اللي بغيت تسمعوها، هي بغيتكم تسمعوا هذه الكلمة عاد غنعطيكم الفخ. بغيت غير عندي واحد الملاحظة بغيت نقولها بالنسبة للفيسبوك حر. ما عرفتش اكيد واكيد غتكون عارف بان الفيسبوك حر تكرم في الامارات. نعم. عندك خلفية على هذه النقطة هذه؟ نعم. وفي اعتقادي الشخصي ما عرفتش، انا ماشي متاكدة، ولكن المنطق كيقول انه باش يتكرم واحد الانسان ضروري خصو دار عليه واحد البحث، واحد ال search، ويتاكدوا من النوايا، زعما يتاكدوا من الخدمات ديالهم واش فعلا الانسان عاد كيتكرم. كاين. فما عرفتش الا تقدر توضح لي هذه النقطة هذه، لان انا لا اجزم بمصداقيه الفيسبوكي، ولكن غير هذا السؤال كيطرح نفسه. انا نوضح عليك دابا. سير اجو سير. انا لا، فيسبوكي حر واحد الوقيته اختفى على السوشيال ميديا وسد 4 الصفحات ديالو ولا 3 من اليوتيوب. صحيح. من الفيسبوك. ياك معايا؟ ياك صحيح هادشي؟ باينة. هذوك الصفحات كانوا عنده، وسمعي لي، هذوك الصفحات كانوا عنده 12 عام وما عنده خدام بهم. كاينين بعض الصفحات اللي تيدخلوا عنده 12 مليون 13. علاش؟ لان هاد جومان بدا كيجيب ليه الممتلكات ديالو وهذاك الشيء، بدات شوية ديال المصداق، بداو الناس كيعيقوا، بداو كيجيو الضحايا. واقيلا انت هادشي ما عشتيش معنا ياك؟ لا ما عشتيش. انا شوف، انا صراحة هذا انا كنعاود لك، انا نعاود لك مزيان، لا مزيان تسوليني هادشي. هذاك الشيء باش كنقول لكم سيروا اليوتيوب جومان شو officiel، جومان شو 3، وسمعي كيفاش باش تفهمي. ملي حيد هذوك الصفحات، سمعيني مزيان، ملي حيد هذوك الصفحات هذا كانوا تابعين ناس اللي قالوا ليه جومان ملي غادي يبدا يدير معاك هاد الخدمة ويبدا يجبد لك في الممتلكات ديالك، مسح صفحات، مسح الارشيف، لان غيرجع لك الارشيف غيدير لك بحال ابو حمزة. متبعاني؟ تمام. متبعاني ياك؟ فاذا باش تضحي، شوفي، باش تضحي بواحد 3 الصفحات اللي تيدخلوا lot of money، خاص يجي يدوي عليك هاد الشهر ياك؟ اذا كاين، اذا في راسك العجينة، اذا في راسك العجينة. الله يرحم باك. ملي شوف يلاه بديت كنبش في الصفحة ونحط في الفيديوهات كيفاش هذه القنطرة اللي قال، علاش؟ لان جاء امين المال بدا تيعاود لينا على القنطرات وداك الشيء اللي كان كيبني في القديم. OK، اشنو دار هو؟ ملي جاء امين المال بطبيعة الحال اللي عايش معاك 4 سنين غيبدا يعاود الجومان، غيبدا يعطيه في الدلائل، الجومان غيبدا ي rechercher عليك من الله، وغيبدا يجبد لك القنطرة ويجبد لك سميتو. Une fois نبدا نجبد ليه من الارشيف، قال لهم الصفحة الاولى مشات، يا سلام، زعما 13 عام وهي عندك، فجاة بديتي كتمسح، بداو تيمشيو. معليش، حنا غادي نجيك دابا ديال الامارات، غادي يغبر فيسبوك حر. اخر حاجة اللي غادي نغبروا بها، اش غادي نتوصل؟ ان هادوك les sondes ديالو هو بالدليل، كنقول انا ديما الدليل، هادوك les sondes اللي كيحفر بهم هو ديالو، وتنجي انا ال sonde ديالي وتنقول لك نتايا كمهاجر مغربي خاصك تعاونني، راه ديال سوري. فملي عرف هذيك القضية ديال السوندات، انا بقيت كن rechercher مورا السوندات. غادي يجي عندي واحد الشخص كان خدام معاهم، غادي يقول لي يا فلان هذوك السوندات راه ما تيحفروش بهم على الماء. تفهمنا؟ ها باش كنقول لك انا الامارات، انا جايك دابا بغيتي تجبدي لي فمي، انا نقول لك الامارات. لا مزيان تنورنا باش، لا مزيان فهمك اختي، مزيان ملي قلتي لي. غادي يجي عندي واحد الشخص غيقول لي راه واحد فلان خدام مع فيسبوكي حر، راه تمالير، راه دار لاباس. غادي نقول لي كيفاش؟ غيقول لي راه ما تيحفروش على الماء اخويا، هذا الشخص اللي خدام مع فيسبوكي حر راه تمالير، راه كيجبدوا الذهب وهداك الشيء. غادي ن rechercher مورا هذاك الشخص. كتسمعيني؟ كنسمع. غادي نجبدوا الكتوبه ديال الخزاني وغادي يصيفط لينا الذهب هذاك الشيء وريناه في اليوتيوب. سيري رجعي الا كان كلامي غلط، عارفين كنكذب على الناس. غادي نجبدوا ان هذاك الشخص اللي معاه هو اللي تمالير على ظهره، كانوا تيديروا هادشي ديال الخزاني وديال سميتو. اشنو غنعرفوا من بعد؟ غادي نعرفوا ان شي حوايج من هذوك الجبال شراتهم الامارات، ونحن نعرف ان الامارات كتبيع وتشري في هادشي. فهمنا كيفاش؟ يعني المصالح تتصالح. ملي دخلنا الامارات، قبل ما تكرموا الامارات، راه الناس متبعين معايا، قبل ما تكرموا الامارات دويت على الامارات انا الاول، قبل ما تكرموا الامارات قلت لهم ها الامارات اللي تابعوا، ها اللي كيدير لي، ها اللي كيدير، اغبر شهرين ويطلعوا الامارات بهذيك الجائزة باش يعاود يلمع الصورة ديالو في المغرب. هذا هو الفيلم كامل. فهمنا دروك؟ تفاهمنا. والناس اللي قدام معايا كيتفرجوا راه يقدروا يقولوا واش كلامي غلط. هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين، هادشي كاين بالتفاصيل. يعني جوهر ما كيتحاربش معاه. كنقول لك اختي ماشي كاذبة. احمد بان لي انا كانسانه بعيدة، ما عنديش واحد ما دايرش عليه واحد les recherches، ولكن داكشي اللي كان كيبان في الواجهة انه انسان اللي فعلا كيخدم المجتمع المدني. ولكن عرفتي المشكلة شنو هو اللي عندنا حنا المغاربة؟ كنشدوا الضد، فهمتي؟ فانا واحد الشخص اللي عقلاني، انا يمكنش انا يجيوني صاحبي سميتو، يجيوني دلائل وسميتو، انا واحد الشخص عقلاني غنبقى، حيت انت ما حاملكش كجوم. دابا كاين اللي ما يقدرش يدخل معايا الفكرة حيت ما حاملنيش. لا لا لا، وبعيدا عن الشخص انا الواحد ما خصوش. انا ندوي على الرجال بين قوسين، ماشي العيالات، ندوي على الرجال. الرجال راه ولا فيهم الحسد اكثر من العيالات، خصك تعرفي هذه، ماشي الحسد ديالكم نتوما، الرجال ولا فيهم الحسد اكثر من العيالات، يقدر هو راجل يسحر لك، فهمتي كيفاش؟ وصلنا لواحد سميتو، انا ناقشني كفكرة ودلائل، انا ما تمجدني ما تمجده هو، ولكن وراه داكشي اللي كاين، وراه هذا اللي خلاني انني دخلت وطلبت انني مرحبا الله يبارك، مرحبا. انا ما كذبش، حيت كنشوف شي لايفات اللي vraiment يعني غير يعني ماشي شي تحت المستوى، ماشي تحت المستوى، شي حاجة اللي ما عندهاش مصطلح اللي يمكن انك توصفوا بها، شي مهزله وشي شي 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 حوايج اللي vraiment يعني حنا كمغاربه زعما كتمس بينا اكثر ما انا ملي كنحط واحد راه انا براسي جيت عاود لي دابا على واحد الشخص، راه انا ماشي باش نتقولبش، راه بصح انا راه تنتقولب، ولكن راه عاودتي لي واحد الشخص وخدمت الدماغ ديالي وعرفت ان الكلام ديالك صحيح، راه ما نبقى لا معاك لا هو، ما نبقاش انا ما كنبغيش تجي معايا، ولكن ما نبغيكش تبقى معاه حتى هو. علاش؟ لان الناس اللي بحالك انت غادي يقيدوه وغادي يخليوه يعاود يطلع. فالقضية ديال الامارات قبل ما يدخلوا الامارات في الخط انا جبدتها، والناس راه شاهدين على هادشي قبل ما يدخلوا. اذا كل ما كانتش الامارات طلعات وهذيك طلع كان غادي يعيقوا به بصح الناس، ولكن لمعوا لي الصورة ديالو. شوفي غادي ديري واحد البحث بسيط، غتكتبي على الامارات وتعرفي شنو كدير، غتكتبي في هادشي هذا ديال التجييش لا سميتو، ما ندويش عليه هنا، ولكن ديري على واحد ال recherche بسيط وغتعرفيها اشنو كدير في هادشي ديال السلوكه ولا الانترنت، وكيفاش كتبغي يكونوا عندها اناس في دول باش بزاف ديال الحوايج. عرفت فهمتي؟ يعني حنا ما تناكلوش اختي التبن، حنا واحد الناس سويين. نزيدك انا واحد الشخص اللي ما مدخلش la drogue للدماغ ديالي جاي شي 14 عام هذا، اذا ما يمكنش نكون فهمتي، ما عنديش واحد، كنظن انني ما عنديش واحد الخلل في راسي بصح انني متخبط الافكار ولا ما كنظنش، لانني كان لا بالعكس لا انا عجبني ال live ديالكم وتا الناس اللي معك ما شاء الله عليهم، ناس على يعني مستوى ثقافي باين الانسان من خلال الهضرة ديالو، من خلال طريقته في الكلام كيبان لك المستوى الثقافي، واش عنده خلفية ثقافية ولا ما عندوش. كاين شي ناس اللي كيخرجوا كيبداو غير كيهضروا، هو ما كيعرف شماله من يمينه ولا يمينه من شماله، غير كيخبطوا وصافي. صح. مرحبا اختي، شكرا اختي على التدخل، مرحبا بك. merci beaucoup. سلام. ماشي بالضرورة تاخذي هذا الشيء اللي قلت لك انا، ماشي بالضرورة تاخذيه، ماشي بالضرورة. لا بالعكس كيعجبني، لا مزيان الواحد كيتنور. علاش؟ ماشي شوف الانسان سهل انه يغلط، ماشي صعيب. ممكن انت كتروج، انا كما قلت لك ما كنتبعش بزاف الناس، فبالتالي ما عنديش خلفية على بزاف ديال الحوايج. ماشي يعني ماشي عيب انني نسول ونبحث. انا غير بين قوسين قلت لك انا اللي كنعرف يعني، والطبيعة والمنطق شنو كيقول، ان واحد الانسان حتى يتكرم خصو لازم يكون عليه واحد البحث باش ماشي غير غيجي. لكن دابا انت شرحتي لي الفكرة ديال الامارات وهذا بلا كما قلتي بلا ما نهضروا هنايا، انا غادي نبحث انا بطريقتي الخاصة وغادي نحاول نعرف juste pour savoir، ماشي باش انا ننصحك تدخلي للقناة ديالي جومان شو، ديري في اليوتيوب جومان شو، غنطلع لك انايا، غادي تدخلي ال live قدام وغادي تشوف ان شاء الله. يلا خويا نهاركم مبروك، تبارك الله عليك. ميرسي. واحد القضية جومان، واحد القضية، الاله راه كتصدي، الاله اللي على بالك راه كتصدي دابا، راه حابسين، ما بقاتش خدامه دابا. علاش؟ كيتسناو، حيت دابا ولات الاعين عليهم، حيت داكشي اللي كيجبدوا به راه خطير، وكاين شي حوايج اخطر، وكاين شي حوايج راه ما كيتصوروش الانسان على البال، منسوره وداكشي كيمشيو يجبدوهم. الاخوان راه هي القناة ديالي كتبها لكم الولد، راه هي كتبوها لتحت، راه هي راه شوف غدا غادي ندير ال live هنا ان شاء الله مع 10 ولا 10:15 في التيك توك غدا ان شاء الله. 10 ولا 10:15 غادي نكون، لان غدا الحد وكل شيء دخل معنا مع 11 مع 10:30 تما كنديروا ديال اوروبا. وحييكم تبارك الله عليكم. لولو بقيتي تما كتصنتي لينا، الله يعاون الاخوان. تهلا.